السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ درنا واحد العصير ديال الحامض، ياك هادوك البقايا ديال الحامض اللي كيبقاو لنا ما نلوحوهمش، بحال دابا هادو اللي حكيناهم وعصرناهم، ما ترميش هاد البقايا ديالهم. شنو غادي نديرو بها؟ ها هما صوت بهم انايا، رقدتو بالملحه هو، وزدت عليه شويه ديال اللي عندك ديال الحامض ديال الرمج اللي عندك. كنقطع داك الطريفات وكندير عليه هاد الملحه وكنخليه. كنستافد من هاد القشور ديالو الزيتون مشرمل، كنستافد من الدجاج ملي كنغسلو كنقطعو فيه طريف، كنطحنو مزيان مع الملحه، وكنولي نديرو لهذا الدجاج الحوت. وهاد الماء اللي فيه ما كتضيعوش، هو كما قلت لك كنصوبو نستعملو به الزيتون الحوت الدجاج، كيجي رائع. وفي نفس الوقت ما نخليش القشور، غنزيد نعصر عليهم شي طريف شويه د الليمون ونقطع البقايا ونديرهم معاه، وهكا كنكون ما ضيعتش الحامض، لا استفدت من قشورو، استفدت من العصير ديالو، استفدت من القلب ديالو. وهذيك نصيحه من وزاره الصحه. دابا انا غنقطع هاد البقايا عاود اللي عصرت. ملي كنقلب كنلقى راسي جمعت كميه لا باس بها ديال الحامض مرقد، غير من البقايا ديال الليمون اللي بقى لي ديال من اللي معصر. ويلا نتلاقاو ان شاء الله. هذا فيديو خفيف ظريف.